لبسناها وحسسنا حالنا انه نحن محميين، وهو بالعكس نحن ابدا مش محميين. وهيدي التجربه لاحظتوا كل ما نفخت على القداحه عم تطفي، يعني بسهوله باي هواء عم يمرق عم تطفي. يعني الشخص يلي عم بياخذ الهواء من برا عم بفوت لعنده، والشخص اللي اذا كان مريض عم بيطلع المرض من عنده للناس الثانيين. رح فرجيكم الكمامه الثانيه يلي هي ممكن تحمي. هاي الكمامة يلي منيحة وأصلية وفيها 3 طبقات، وهلا أنا رح قص وحدة وفرجيكم قديش فيها طبقات وقديش درجة الحماية اللي بتحميها. لاحظتوا ما عم تطفي، حتى ضغطت أكثر من الأول، أكثر من أول مرة وما كانت تطفي. هيدي الكمامة اللي ممكن تحمينا، ورح فرجيكم هيدي الكمامة من شو مؤلفة. أنا حقيقة جبت كمامة وقصيتها. هيدي اول طبقه الزرقاء، وهي الطبقه الثانيه اللي بالنص اللي هي الفلتر، وهيدي الطبقه الثالثه اللي بتكون من الداخل. مشان هيك نحن بنسميها هيدي اسمها 3 بلاي، يعني 3 طبقات، كل وحده بتقطع شيء منهم. انا بتمنى على اهلنا وناسنا هيدا الفيديو يعمموه على اهلهم وناسهم وحبايبهم وكبار الكبار بالعمر اللي عندهم واولادهم، لحتى يوعوا شوفوا شو عم بيصير بهالبلد، بغض النظر